الو، صباح الخير، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كلشي لاباس؟ كلشي مزيان؟ غنتلاقاو فيديو جديد هاد النهار وهاد النوبه هادي من فاس. يس وصلت البارح بالليل. هادي 8 القسماين. كنت دائما كنقول سعداتكم عندكم الضو كيصبح بكري ساعه نو هو دا كاع الضو الدروج تطفى. بغيف المهم خليكم معنا هاد النهار. بون جينا نفطرو بالسفنج حيت شوتي في السفنج باش ما يغلبكش خاصك تاكلو قبل من 8 يشرب معاه كاس اتاي. المهم دابا انا زعما دايره واحد لو سويفي اليمونتير نوتريسيون انتيليجونت وداكشي متبعه ماما ضعفت. اي ماما دابا غتمشي تربى بلا مارش وانا عندي شغالات نلقى ديك السفنجات حاصلين هنايا. شو لقيت انا غنقول لك نشفوها ياكي في اطار الريجيم. المهم ماشي هي تكون من الناس اللي ما عندهمش السفنج بحالي انا اجي ياكلوهم وصافي. هادشي اللي نقول فوالا مع كويز اتاي. Je vous explique. J'ai maquillage. بون عرفتي شنو دابا فيت غادي للبنكه داروا لي واحد البلان. انا نشوف هاد البلان واش غيصدق وابخي نعيط لكم. الوغ لي شي كنت داخله صراحه كنت باغيه ندابس. كتعرفوا لي الا ملي كتكون داخله باغيه ندابس ساعه ما دابستش. الوغ قلت لكم جافي ان كونط بانكير عند لا بي ام سي او اللي نسيتو اللي ما خدمتوش صافي دي زاني. وكنت واحد النوبه بغيت نشدو وكان جات ماما قال لك لا خاصني نكون انا اون بيرسون اي فريمون جافي اوبليي كومبليتوم. اي دوكو ملي مشيت عند اون اوتر بانك وخاصني ندير واحد البلان قال لك راه عندك واحد الفلوس كيتسالو في البنكه اخرى. دونك مشيت باش نقول لهم كومون سا سفي سورتو كو لو كونط ما خدمتوش. كاينه واحد لا لوا اللي خرجت ان 2014 كي دي كو انه اون فوا لو كونط يكون ما تيبقاش خدام. دونك لا بانك اللي دون لوبليغاسيون انها تشد تقفل الحساب. ايوا فوالا مشيت ديك العيبه داخله مجاده بلو نيميرو دو لوا داكشي ولقيت تما لو ماري ديال اون ليلو parmi nous. Je te fais de gros bisous. دونك سي لاجونس بي ام سي ديال حي الازهر. بون اسعار في راسها ماشي حي الازهر ديال الازهر سميتها الازهر بي ام سي الازهر اللي كاينه في الادارسه. فوالا دونك مسكين تري جونتي بداكشي كامل صافي. دونك خرجت ضحكه ولا لي مشكل تاع بي ام سي بالتقاله ديالهم. سي كو ما عرفناش لو مونطون اللي خاصني نخلص. دابا جيت وباغيه نخلص. باغا تخلص وانت ضحكه غتخلص وانت معصبه. وحق الله العظيم دابا غنخلص وانا ضحكه فريمون بوغ لا بيرسون زعما هذاك نتاع اللي كاينه في لا بي ام سي في لاجونس. فوالا دابا انا تنقول لهم دابا بغيت نخلص مي عافاكم عطوني لو مونطون اللي خاصني نخلص باسكو جي بوزوان دافوار مون اتيستاسيون. لانني جي هذاك لو كومبرومي اي فريمون فيت اتونسيون زعما الا عندكم شي حاجه شي كونط محلول. جو سي كو حنايا اللي كنمشيو على برا كنساو لي كونط بانكير ديالنا كيبقى داكشي كيتجمع. انا نسيتو اصلا كي اكزيستي على باز. اي في فوالا المهم سالينا الشغل. ميرسي على ليلو. اي دابا نمشيو شغل واحد اخر. المهم هانتوما معايا هاد النهار هذا فاس سي 36 اور ياك ماما. وصلت البارح مع 11 الليل. حسبنا الفياق والله العظيم لا حسبنا غير الفياق 12 ساعه انتما معايا. الوغ
une des choses magnifiques ملي كتجي الفاس هي تجي تشوف الذهب ديالنا والدك ديالنا البلدي. Je me retrouve là chez Diamant Unique. عنده des modèles qui sont magnifiques. Bon, تبعوني bien sûr في Instagram نخلي لكم هنايا اللي هو les avis officiels. J'ai déjà partagé plein de trucs ou je vais partager plein de trucs que vous allez voir en stories. Mais quand même غنوريكم هنايا شوفوا هاد لي براسلي هادو qui sont très jolis. هادي c'est la collection bague de mariage غتلقاوها حتى هي sur Instagram. Voilà, شوفوا هاد البراط هذا il est magnifique. Oui, ils ont de très jolies choses. بحال قلت لكم غنوريكم كمان حيت شو ما نقول لكم تمشيو تشوفوا ليه غنوريكم هنايا من انا نقيس tout à l'heure à chaque fois نبقى نوريكم. Bon les chéris هانتوما une petite sélection تاع les bagues de mariage. Je sais que كيعجبونا دائما وكنبغيو نبدلو يكونوا عندنا de jolies bagues في يدينا. Alors il y a celle-ci هذه الاولى elle coûte 7400 dirhams. كاينه هاد لو موديل هكا كاري حتى هي كي très jolie à 8600 et عندي هنايا الفوقانيه elle coûte 8500. شوفوا لو ديتاي ديالها et اللي تحت منها elle est à 9200 وهادشي لبسو avec un bracelet trop canon qui est à 6400 dirhams. Voilà. Alors هادي une deuxième sélection ديال البلدي. انا en fait كنوريكم غير vraiment les coups de cœur. شوفوا هاد les boucles d'oreilles هادو qui sont très jolies et هاد le motif هذا اللي سميتو طونغي غزال. دونك هذا كيجيب بالمجدول من اللور مجدول. المهم ديك اللعيبه راكم عرفتوني علاش كنهضر اللي ابري بالنسبه للناس اللي دايرين الحجاب يمكن لهم يلبسوه طويول اي اسيت باك. Bref, c'est l'Instagram, on va vous détailler. Alors, il y a Alice au pays des merveilles et Leila au pays des merveilles. Je vous montre Adam. Vraiment, le pendentif, il est magnifique. Ah là là. Et les boucles d'oreilles, bon, il y a آخر حاجة غنوريها لكم في هاد لا فيديو ديال الدب. Je sais, je vais vous faire craquer. هذا آخر حاجة. Vraiment, très joli. اي سالينا مع عند مول الدب. المهم غادي لعند مولات الكاطو. جو سي با كنت بارطاجيتها معكم ديك النوبه. جو بونس ملي كان لانيفرسير شادت عيني ملي كان لانيفرسير نتاع ايناس اي جات ماما ريزيرفات واحد الكاطو الملك. اي اون فيت البارح ملي قلت الملك قلت لها راني ماجي قالت لي ماما رامين موا لو كاطو دو مامي. اي كاين واحد لو بوتي كاطو كنصوبو عند السيده هادي. دابا نخلي لكم المرتها في لا بار دانفو مي جيسبر هاد النوبه ما نغلطش فيها. ملك الادور ايناس الادور اوسي سي بحال ان براوني. المهم انا نوري لكم اون فوا غادي يوجد سي با شير. المهم دائما كنجيبوه للبنات. والبارح ملك وصلتني عليه مامون رامين موا لو غاتو سيل تو بلي. تالمون كان عاجبها. سينو كي جاكم الذهب وداكشي كامل فرانشمون سي ترو بو جي ادوري. اي ان فيت من عنده خديت هاد البوندونتيف ديالي كنت شريتو جو بونس ملي كان عندي الميتاب من بعد الميتاب نتاع كازا. فوالا اي بي فوالا دونك هذه هي فاس. il fait chaud. ما عرفتش صراحه لا طومبيراتور كيفاش دايره زعما الجو كيفاش داير مي كاين الصهد. فوالا المهم نتسنى ماما تجيب لنا الكاطو. شوفوا هاد العشيه هادي فين غنمشيو شنو غنديرو فين غندوزوها. مي اهم حاجه واللي جابني سورتو سيتي البانكا. اي ما قلت لكمش نسيت البنكه قال لك خاصني نخلص 2500 درهم. فريمون ميرسي بوكو لا بيرسون اللي خدامه في لا بي ام سي او et ma cousine aussi elle a intervenu. C'est 2500 dirhams que je dois payer sur un compte que j'ai pas utilisé depuis 2012. donc le dernier زعما اخر فلوس كانوا عندي في لو كونت سي في 2012 et في 8 سنين سي 2500 درهم. فوالا دونك فريمون الا عندكم شي كونت سيروا شدوه اوليو كو شي نهار توقفوا يخصكم ديروا شي حاجه في البنكه افيك اون اوتر بنك ولا هذاك وتبقوا حاصلين وفوالا تبقوا ديك الساعه ما عرفتش شحال جامعين. الوغ انتما من 2012 لدابا 8 طون 2500 درهم. المهم سي با غاف. المهم كانت فيا اللهم غنخلصوا انا ضحكه ولا نبقى نتعصب. اي بي فوالا مع مالك هي اللي قالت لك لو غاتو دو مامي. فوالا انا نوريكم سا هادو لي في ايزادور. لا ماما تسني ما تحركيش. حلي لي ماما نشوف شي حاجه. ما تاكلهاش. لا يوا حمقى ماما الله حمقى. فوالا شتيوه سي بحال ان براوني وفيه هنايا شويه نتاع نوتيلا وهادو ايزادور فريمون كيحمقوهم. اي هذا بور كيكا ايناس والله العظيم.
درتي وجالسه كنت جالسه في الطوموبيل كنتشمش. جي eu mon papier vraiment merci beaucoup. Bon Malilo ملي غتشوفي tu remercies ton mari pour moi حيت j'ai eu mon papier l'après-midi اللي خاصني vraiment ça c'est top. شنو غنمشي ندير دابا؟ جو دي با نعاودها لكم. خصنا نجلس على ما يخرجوا. تغديت بسكسو اي دات ماما سكسو ديال الزرع فريمون. غطي لها راسها مسكينه. هاي هاي عمون تبارك الله 3 موا غدا ان شاء الله. لو طون باس فيت. دي كو طيبات ماما سكسو ديال الزرع مي فريمون ترو بون جلديد. جو بونس هو اللي غادي نبدا ندير. اي ملي تكونوا هكا بحالي دايرين لا نوتريسيون انتيليجونت بون جيسبر انني نكون كنديرها مزيان لان تتشوف معايا مون ميدسان ملي غتشوفها تقول لي ليلى واش تبعتي ولا ما تبعتيش عاد غادي يبان لي. دونك جو ديزي ملي تاخذوا سكسو بور كاسي لانديس غليسيميك ديالو شربوا اللبن فوالا خذوا كاس ديال شربوا كاس ديال اللبن تو سامبلومون. واللي ما كيشربش اللبن او سا جو سي با داروا المسوس داروا المسوس وشويه د الماء والملحه. داروا المسوس مع الماء والملحه فوالا. اي بيان سور تاخذوا ان فيغ دو افون ما تبداو الغدا فوالا. مشات الشمس فوالا. كانت هذه هي النصيحه ديال الاكل. المهم ندخل للدار دابا. ربي الحبيب. اي بي فوالا شنو حيت كنت باغيه نقول سيروا تبعوني في انستغرام. الا كنتو باغيين تبعوني في انستغرام تبعوني فيه هو ليلى الزابي اوفيسيال. غنعاود نخليه لكم هنايا. نتلاقاو طالور نمشيو نديرو شي حاجه سي با سي كوا. دونك عشات نهضنا الحريره مي بيان سور خاصنا ناخذوها قبل من 8. بون لي شيري تنقول لكم مرحبا بكم في بيتي. وقلت وقفه هنايا وقلت اجي نشوف لي فوتو ديالي ملي كنت صغيره. المهم غنشوف بانوا لي غير 2 البوم. تلف لي الالبوم 1 اي شو مسكين مغبر. تلف لي الالبوم 1 اي 4. المهم نشوف التصاور كيلكو سوفونير دونفونس ديالي شي حاجه تشوف دوكو. المهم بيتي مسكين مهجور. لقيت هنايا مي كور جو بونس هادو ديال 3 اني. ويلا قلت مع راسي قبيله قلت خاصني نقلب على دي كور ديال الكونطا اللي كانوا عندي. الناس اللي ما عارفينش انا قريت في سودوكو في مراكش دونك سي ليكول سوبيريور دو كوميرس. اي لا يا مي كور شوفوا كتبتي كنت كنكتب صغيور. كاينين هنايا لي ريزومي. اي بون دونك لا مانون سا سرا ان فيت شوفوا هادو سيتي لي ريزومي اللي كنت كندير في قرايتي. جونغ عندي ان كور جو في لو ريزومي كوم سا كنمشي وكنكتب فيه عرفتي. اي سيتي بلوزيور زعما بلوزيور فوي. شوفوا هذا البيلون سي بي سي. اي بيان سور ديك الساعه سكي باغي ما كنتش حادقه. اي لا سيتي لي زيتاب بور فير ليغوم فارسي. شوفوا الشيما عافاكم بور فير لي ليغوم فارسي. اول حاجه يفو لافي لي ليغوم laver le riz et cuire la viande hachée. On cuit la viande hachée, on lave le riz, on cuit le riz au radinji, on mélange, on ajoute les épices et là rajoute les étapes qui est liée à l'autre étape qui s'agit de les racines les légumes. Bon, bah, je sais pas, je fais comme un schéma de comment faire les légumes, mais voilà, légumes farcis. Je me suis tellement manger entre servir et manger, cuire, manger et servir. Bref. زعما بون هاد التصويره ما بعيداش بزاف. غادي يقتلوني بام ولينا 17 ans تاع ديك الساعات ولا 18 ans. بون هادي ليلى بلاباري دونتير سي سكو جو فولي فو مونطري. كنت غليوضه الحنيكات اي لاباري دونتير. هادي اللي حدايا وي ام بيان سور. اي غادي نجيو ونوريكم انا ولينا. كومين بيني وبين لينا 8 سنين راهم. دابا ملي كبرنا ما كتبقاش باينه بزاف مي كوم سا صافي بنيته صغيره. هاد التصويره هادي ان فيت هنا صافي اون ايو لي ريزولطا. وهنا كنا مشينا لمراكش باش نتقيد في سودوكو وصافي دونك قيدوني وابخي طلعنا لاكادير. انا باسي 1 2 ولا 3 جور في اكادير وهادي في اكادير. شوفوا لينا كيفاش كانت صغيره. اي لا سي موا صافي هنا زعما بديت كنكبر. Alors ça aussi من بعد الباك دونك هذا سيتي لو بروميير مارياج اللي غادي نحضر فيه واللي غنكون فريمون ديك ماكيي شي الكوافور بلا كوافور وديك الشيء كامل زعما الزاز داك الشيء. هاد لا فوتو هادي دايره حيت عجبتني وي ام ديزولي وي ام
نشوفوا وي ام طايحه على السنه. اسماعيل كيشبه الوي ام. هادي انا، هذا مون كوزان. ايه هادي لينا. شوفوا لينا كيفاش كانت صغيره، كانت زعرونه توت مينيون. اي هاد التصويره هادي كو جو فو مونطر، هادي سي العمره ديالي الاولى مع بابا وماما. بون كنا صغار، سي لا سول فوتو كو جي. ما جو سي با سي ان كيل اني، سيتي ان كيل اني جو سي با، سي بولارويد ديجا لا فوتو. ايه هنايا هي مات ملي كتكون كتعوم وكتقول لهم انا كنطلع رجلي تحت الماء، هي هادي. دابا شوفوا وقولوا لي شكون اللي كتشبه لي في بناتي، واش كتشبه لي ايناس ولا ملك. سا سي مو. هادي جو بونس 96 ولا 97 ولا 95، راسكم 3 ans. دونك هذا جو سي. المهم جو بونس كو جو مو رابيل دو لوكازيون. هانتوما شوفوا. اي ايسي شوفوا لينا صغيره، هادي شي ما غرامير الله يرحمها. وهنا دي انا، سا سي موا عندها في الدار. شوفوا لينا هاتي عاد كانت بدات كتمشي في هاد الوقيته هادي شعرها كي كان. بون انا جو بونس كو هنايا جيت شويه ايناس. شوفوا قولوا لي. بون برومي هادي لا ديرنيير فوتو مي غنوريها لكم جوست بور لا بوز عافاكم. لا بوز مع لا تور ايفيل. وشوفوا شنو هازه في يدي البيبرون ديال لينا. اي شوفوا السبرديله، جو سي با مي واش كان نتوما فايت لكم لبستيو هاد السبرديلات هادو اللي كانوا بالطالون، عقلتيو عليهم؟ كانت عندي هاد السبرديله هادي والسبرديله تاع لي سبايس جيرلز، فريمون ديك الطالون قد هكا وانت لابس السبرديله. مي ان توكا دونك هادو سي دي فوتو يبان لكم ان بتي بو مون باسي. اي فوالا. المهم جو سي با شنو غادي تعرفوا عليا، ما كنتوش عارفينو اترافير لي فوتو. مي كاين هما الاخرين. دابا عرفتي شنو وقع؟ دابا المسخوطه نتاع سميتها لينا كانت كتوحشنا، كتزول لي التصاور من الالبوم وكديرهم عندها في البيت. شنو هذا؟ هذا الالبوم ديال الكمال. بغا نوريكم دو فوتو، غنوريكم هادو وصافي وحده اخرى. سي موا سا سي نهار ديال الكمال. اي الوغ نهار ديال الكمال كنديرو ان فيت ملي كتخطب، ملي كتقراو فاتحه، هذا الرسم. فوالا الكمال هو الرسم. اي فوالا. وي كنت بوغوسه. انا ما تبدلش هادي صافي. سيتي ان جويي 2009 دونك فريمون هادي 10 سنين دازت. اي فو سافي كوا الباسيه ديال العرس مازالين كاينين، مازالين كنلبسوهم. عندي هادي شنو كنت لبست. اي سيلسي تاع هادو فريمون سي بارمي مي فوتو بريفيري. اي جيم بوكو هاد لا فوتو هادي باسكو ايتي اون فوتو سبونطاني. كنضحك نورمال، زعما كنضحك نورمال، كنضحك ديك الضحكه اللي خارجه من القلب وصافي. فوالا هيستوار لقيتهم عندي في البلاكار. دونك غنديهم لإناس باش نقراهم تو سامبلومون. غنمشيو دابا غير جو في فويتي رابيدمون فوار زعما سي سا بوغ زعما سي بور سون اج. لقيت هذا لا سورسيير دو لا رو موفتار، نعطيها تقراها الا عجبتها. اي بوي لقيت هذا نتاع فيكتور هوغو لو ديرني جور دان كونداني، ما عقلتش عليه. اي دايوغ موا ميم البارح خديت هذا لو ليفر هذا اللي بديت نقراه، سي devenir ميشيل اوباما. دونك سي سكو موا جو لي بور لانستون. Et ça, c'est les cours les خليت gestion de portefeuille et analyse fondamentale via de l'analyse financière. Et surtout, ça c'est un exercice pour l'analyse de rentabilité. Et vraiment un site comment il faut faire des trucs. Voilà, moyen. نتقفوش داروا معنا رونديفو. صباح الخير. بون حنايا في بلونكو دابا كنفطروا، عاوتاني خاصنا نفطروا الصباح بكري. مي بون اون لو رات شويه وعطاونا الشيشه. المهم ندوق الشيشه نقول لكم. الوغ هانتوما الشيشه بزريعه الكتان والنافع جابوا لنا هكا ان بتي بول. اي هذا بلونكو اللي كناخذ عنده البغريره، لا فاموز بغريره. يامي ماما هاد الخليه هذا ماشي شويه بزاف، ما خصناش ناكلو كامل. بدا انا تنقضي وخاطر خليه في جوج شي نضيع وانا مخلصه جوج ناكل غير بيضه. قلت لي كل غير بيضه، حرام الضياع.
لا فان دو مي 36 اور، درنا 36 ساعه في المغرب هاد النوبه هادي. هاد الشميشه صافا مي مونكي اي بي فوالا. المهم طالعين بحالاتنا دابا للطياره اي اون سو روتروف فيديو جديده ان شاء الله mercredi prochain. باي باي.